هي يا زبط النقعة. أعتقد عندي اسم، اسمي فطوم وزبط النقعة. أدري إن اسمك فطوم يا قبي، أنا اللي مسميك بشهادة الميلاد، مالت عليك. المهم أمك جيت؟ لا ما جت، تبي هدق عليها. فطوم نورة وأمك صاروا ربع صح؟ يعني اللي شافوا بعض يقعدون مع بعض يسولفون يشربون شاي ياكلون حب. نورة ها؟ اي نورة، نورة ليش انا سابتش خلطان عليك نورة؟ لا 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 حشا ما قلت شيء، بس تبي ادق على امي اقول لها ان انت تسأل عنها؟ لا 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 يقفل مخك، هل مصدي هذا فتحي شوي؟ دق عليها وقولي لها ان انت تسألين عنها مو انا. وي وي وي، تبيني انا اكذب على امي؟ تبيني اغش امي؟ اصلا امي يات ما يات ما يهمني، اذا تبي راح اقول لها انت اللي سالت عنها عشان تدري انك تحبها يا حظي. اعطوني شيء، اعطوني شيء، خل اضربها على راسها وافتك لنا ابو دار جيد. عيب انا ابوك، لم لسانك، حطي لي حشيم عيب. بعدين من يقول لك ان انا ما احب امك؟ انا اموت على امك. اصلا لو ما احب امك كان ما تحملتكم وتحملت طينتكم الثجيله ودمكم اللي كنا شب زين من الصبح على الريج. حبيبي يا انا حظتكم عدل، انت وامي ما تحبون بعض خير شر. لا انا انقعدت مع دقيقتين السكر بشلل من طوله لسانك. انت مو بنت، انت عدوه. بارك الله فيك ولا بساعدك.